القدر ذا مقران اونديني غزول مسلخر في الاول سوفي سوان ديما غير تدويت نوان تحاوش الودال قطونيس امينوت 193 كاغي دغا ميغاساكي ذا سمنزون رمضان مربوح دغا يكسي خام نون ان شاء الله ذا رمضان لا دياوين لهنا تسفات سلويتيك واريخا من نون دغا كوني ديني الصحه رمضان نون يمي اسا ذا منزون رمضان كاغي دغا ثربع ثقرا اسكواس تنصوض تقبوشين الجزائر ثقرا اسكواس زوج 2019 دقس تربع دي تشوفرارن يكتالين على وحريش ليكسيلونس تربع دي تبوي تقبوشين الجزائر كاغي دغا نختار دقس تربع دي فرارن ثقرا ندور ثقي اما دي الهوندبول غير المزيين تيمزريث اقفو ثربع نظن نسدو قد فرنسا قال تقبوش الجزائر ديال الصنف تربح اني يغرم الولايه الفقايث الولايه يكون يحلن امشوار افازينكس الحال امشوار افازينكس وسيث الواثا ناو تصوضني وكني هذا لينا وحريش ليكسيلونس احريش افازن اكا قدنا الفوليبول دافخت كنوت ثمينو دغا تازلمات تيفوس تنسترحب سلونترينور تربح ثقي نصلفها مقران مس قالوا سليمه كامر زاهر قالوا عسلامه مرحبا العسلامه نون زول فلون يعطيكم الصحة بو لانفيتاسيون كاع تشكي عامل ميسيون كينا دنيا صحة رمضان بور تو لي زالجيريان مبروك فلان على لاكسيسيون كينا بور توت لا كومون نور لا دايره داك بوفتيك الفيس شامبيون تلوغان الدونيت الكامبو غيمير المسلاي ديال كان دورتي عدان ثربح تاع كود الكامبو تصوض داوير الله يبارك يغمض فازن دخس الشعاع كان ويس ثلاثه دي تمور اسبانيا للمونديال اسبانيا دورت اعدان كان يون ديكسن ديبون الشعاع نا فيس شامبيون شعاع الفطا دينا غا هاد ثلاثه ديال البرونز يوت ديال الفطا مس نعمان نزير عسلامه مرحبا سي الغون الملكه تنمير بور لانفيتاسيون 3 دارجون يوث البرونز ثلاثة إذا كان ينادي ثلاثة رمضان يبدو يغلبي رمضان حنان ثلاثة ذي الفطة يوث نظام ذي البرونز كيكيا وإلا كان ذا لغة ندوني زوج 2016 ديال رومانيا كان ذي الكامبو مصر اللي زوج 2018 ديال تمثل مصر أنا استرحب ثماني تزلمات ميا كان ديوني خدم نقول ندفخ انتكنو سيف كاتس يدفخ انتكنو تسفن تربح اني يغرم يعطيه الصحة بن دياب دحمان سلامة مرحبا يسيك فيس بريزيدون تربح تاكيني غرام ازول فلما ملكه يعطيكم الصحه ميك دار مرداكيا صحه رمضان ونا كويس دايريا مرحبا مبروك علينا ان شاء الله انا عاودنا لي لا بريمير ديفيزيون ان شاء الله قبل ان شاء الله يا ربي امين يا ربي عطيتنا الصحه كوي لونترينور نينا غير لي جوار نينا يعني كيعاونن لي ديريجون كوي كلانديدنا ان شاء الله شاك سكواسا كاكيا ان شاء الله يا ربي ديما نربح يا ربي ان شاء الله تزيد ناسي من ساعه الجوار نظم يوراد اللي تربح تلقيني غير مصنف مقران يبود هاي ولا روح يشديك سيلونس عسلامه مرحبا يسك نسيمه خير مرحبا زول فلان صحيح زول فلان وانا كاغي اشا الوقت القيمه زالت الساعه 8 تربع نظن ديك الشمال تربح الصدوق ديال تقبوش من الجزائر تربح نظن ديالتي تيمزريت ديال المزيان كيف انه تربح نظن اقفو تيجي تربع دي فرنسا قالت تقبوش من الجزائر كاغي فلسفيه دي تونيت الساعه يمي الدور يعني تيجي تدوي تنقالو يعني مي رمضان داكي غاف بورا كاغي الساده منزو رمضان يعني قول رمضان الدنيا تحوشت الموديل وتسيلارا ايميليا وهيل بالدماء هكا غفر رمضان السعديه دغا تقول الجيدو ديما ذربحت ديما ذيك ماض فازن تحليت في ديال الموديل الجيدو يظلي تكفات مزيزه تلو تفريق تقول الجيدو الصنف اللي كادات الصنف المس الجزائر تربح تغنوس تمرتنا يروح 41 كائن دالن صوضني وكني عنده فرارن يعني قمضيق امزورو باريكيب تربح تنجيدو تربح تغنوس باريكيب يا تربح فرارن قمضيق امزورو سلاح حسب 14 نشيعات 5 ذي ذهب 6 نظام ديال الفطه و3 نظام ديال البرونز ميلا ذا كان ويسين يغال اثمورت اللي جبت 3 نشيعات ذهب 6 ديال البرونز ام كان ويس 3 يغال اثمورت لا تونيزي 6 نشيعات ذهب 6 ديال الفطه 6 نظام ديال البرونز كان سمشي 15 انت مورا انت فريق حضران اللي ساعه ذاك انت لغان فريق الصنف الماس الصنف اللي
اللي كادت يكفن يظل دي داكار دي تمرت السينغال كاغي هي غاد سميتها 96 يعني ندالين تمول فريقك حضرن دي تمزيزلت كاع السينغال داكار نروح تمرت في لا تونيزي عند ذي غلا غادي ندالين تربح الثغ نوث تقودل الله يبارك تقودل لا لوت المصارعه الصوضن ادوين ادوين مكان ويسين دي ثلغه ان قولن اني قال كفن اذ ذي تمرت لا تونيزيا الجزائر صوضت حاليا 23 الشيعات 17 اللي ذهب 10 اللي فطا 6 نظام ذي البرونز تمزيزلت سن كفن اذ ذي تونس هكا الجزائر ديال فلالتكم كانوا ويسين باري كيب تسميه 41 ان دالون 18 اللي صنف المس و23 نظام اللي الصنف اللي كادت يغ الحال تربح ثانوت قود لقي المصارعه على لوت من دقس الستاجات ما ذاكي ما ذي ثمرتنا غير السعودني وكنيا اد حلين اغمو ذاكي ناغي ما ذاكي ايغالزن ذي ثموره الجناس ما يلد قود باور ليفتينغ دينا 2000 ان دالون راح يحضرنا ذي تمزيزات المونديال زوج 2019 اللي يبدون كا يبدون يبدون 4 لما 14 جوان ايدي تدون ذي تمرت السنغال انا دال يسبو غالم مستمدد السوق هراس يسوجد ماني سكان ثورا ذي قلموس السويدانيه ذي الجزائر 8 دوله انايا سيني سلاميين تربح تغنث حمد من صور لك الطيب مراد غالي قبل 164 مورا الجناسه السمسيه اللي يسبو غالم كان يبوي 5 بوسمون ذي المونديال غودالاكي باور ليفتينغ 6 وسمون نظام التفريق كان هي انسان مفروض يجلزن كاميس وزيري بوغالم كاديوي ان شاء الله هديوي اسم من تلوى الدوني تدي عاود كان يخدم هي كان ليس بوغالم دوغلا غير تدوير تحاوش الموديل لو طون 193 داخسين في جو ثم ديتاكي يدي الفوليبول الهاندبول الزوالات كينا دالن يميورالين الفوليبول كامبو ديال الى كاين قارن الصنف نظام ديال الكامبو مش هذه زعف لنا انا دي بخطا هكا مرحبا يسوى اسلم زولا الشيخ قالوا زاهر قالوا زاهر مبروك في اللون ثولي ما روحليش ليكسيلونس كا نتولي ثلاثه نطبوشيني تكوي تربح سني غرم وسيله 10 المخرجات تطويل تاع تقرب تاخبوشيني كان تربح تجي غرم امشي دلا الخطبه الونس بوساكينيا يعني الله يبارك ثولي ما روحليش يعني ممكن تهجمي واحد وكانت تسلي ما روحليش كي يفازن ليكسيلونس ولا يعني تبازي كان في اللغه تاع النوث ماشي تقبش من الجزائر شي نبازي ورا القراص تيكولا تفغض كويث دي عارك رحت كويث نتي دايوث السين فيها بركه خاطر لي جون اللي سوفرين طاس انا بوكو ترافايي ماشي سكوساكي شاكاني تفكا دوزيام سكوساكي بون سيدي لان لي جون ريك فان هذا راح سون سوليسيتي بار دوتر كلوب. Le seul moyen de les garder, c'est d'accéder. Alhamdoulilah, on a pu nous les quand même. C'était des nars sans défaite. Quand commencé la saison. Jamais son bam de c'est sa division. Il y a 3 divisions, donc on a l'excellence, on bat là la super division. D'accord. Donc avec l'expérience quand même, une prime la Ligue Nstef, on a pu accéder à la division difficilement, mais alhamdoulilah, on a atteint nos objectifs. الحمد لله دوغلا تيزيت انسي زولي ذيك النظام فلاش زولا مشي تساعد يعني تلوا ثغنا وتسكت تعمل كونفيونس كيما نون تولي ما انا روحي شي فازن اكسيلونس اسكوتي ودا الفوليبول وي كومام صافي 4 ans من سيان ناكسيدير ليكسيلونس كي كومام حفظت شويه كالاكسبيريونس سيريزمون ديال لا بريبارو اوني دي سينيور اسكوتي تنجح خيمة ديما في دادي تربحت الإغرام توجه كار ما قلت كرا بسم الله هذا مشطوح ستنيكول هيا داكور سوالني في ديالك اللي تربعني رانا خاطر سا لي كونتاكت شو لي كونتاكت كيفاش تسوي ها خيمة في داد ديجا في الإغرام في داد لا اوكي شو انا ثقبوش الجزائر يعني سكوسكي يروح حاول كي نقارن يا الحال تتفضل الدنيا تتفضل يعني بتيت كاتيجوري نا سينيور فيك لي موين ساعه ورا طاس تسوينا دونك لي زاني بريزيدونت بازي بليس بتيت كاتيجوري نسا بلي كنكوني مازال ما جوني لا فريمي قلت لي سينيور لوبجيكتيف سينيور
بن دياب دحمان فيس بريزيدون تاع البحث الكيني غرم الله يبارك ماشي سام صنف النظام السينيور ام قران الى صنف النظام يعني يمشي قال الحل لصنف النظام كاتيجوري النظام ميم لي كاتيجوري النظام نستنسريحه يعني نفكي ورا فوس ديك ستاكويا عندها قلع نقضى لي كارت فينال او كل لي كاتيجوري ابار كادين لي ويتيام فينال مين بازيان سكواساكين كوني بازيان سينيور الى قنالي اوطونك لي موين ولا شو نساو ورا لي موين صافيك يوث الحاجه كي زمر خاطر شاك فوا تكمل غير زات انت حوايج ما تعدا لي دمي فينال انت حوايج دريمان لي زوتيل تنصل دينا ديجا سينيورا كين شقعنا غير تلمسان تلمسان بلي تقيم 3 جور دينا 4 جور التورنوا ني نروح التورنوا داكسيسيون نحواج مليح يدرينا صافي كنبازي مليح في نشتاق لي موين كي تجان ونكمل راه لا بتيت كاتيجوري مش تحقي مزيان علاش تاع ليكول اغرم دا غرفاس دابا خو انت قلنا اسكو لان كاين المزيان لا المزيان خاطي نسا غير كان ان شاء الله يزمر سكواساكيان انديماري لا بروسيدور بلي كد انكوماسي ان شاء الله تقشيشين باسكو خاطر المزرعه الكيس تمدينه الودال انا دغيا الفوليبول سورتو تي المزيان الله يبارك ستانتي دي ناسيونال 1 بصح كان سكواساكي تولي تربحت نتوجا توجد ولينا سكواسا ليكسيلونس تربحت الحسيم سعود اللي عطاهم الصحه وليت سكواسا ليكسيلونس نعم ماشي نعدد ديجا ذاكي نعم بليك اللي موين نسعى ورا ثورة الحمد لله نسعى لي فيستيار نخمست لي فيستيار واحد نست ان شاء الله سكواساكيان كوماسي لا بروسيدور انا دناوي تكشيشين ميم غورا ليكول نسعى 200 اي كالك اتليت غورا شي مشطوحن وكي نهضر ايكول كان بلا لي كادي لي ميني ملا داكور اوكي قالوا زهير نتا لونترينور ناس اللي تربحت كاين السينيور نعطي لد المعاونه لي كاتيجوري مش تحقق تي تخاطي ان ترافاي لافونتاج هنا الخدمه كل واحد خاطر يعطيك تلقي من راح تلمسان يافي لونترينور كادي دنا لونترينور مينيمي دنا اون ايتي توس انصومبل نقلبون الواحد كان تنسى الحاجه تنلاحق نتلاحقيت نودم تنسى الحاجه اختي درنو نوتيد سي لا سي السكري دو لا ريوسيت جو بونس هكا فودي جازنا كدو وانا نغلا الكامبو تعمل كامبو دي اغرام لي زارماسيون ديال لي زارماسيون ولاش مسار هات انا سكني ولي الكامبو يتصفى كامبو يعرف الكامبو نعمان نذير اسميه ثلاثه الشيعات الله يبارك دي بوي الله يبارك ديال الفطه هكا نيوث نظن ديال البرونز ثلوغا ندوني باش تزرع من المونديال ثلوغا ندوني تندي حضرت الدقس ان تربع ثيم قرانين يعني ديال المونديال سميتي شحال الشيعات بوي الجزائر تربحت تغنيو تروح من 17 ولا نروح 19 19 4 المزيين 4 اللي فيه نساو 11 ميداي دور نساو 17 دارجون نساو 23 دو برونز صافي 51 و 50 51 كلاسا troisième بلاص نيفو نسا بارتيسيبيت بلوس دو طون 3 بي 33 تمورا الجنس الجزائر تربح تاع تمور ثلاث كودم كان ويس ثلاثه تنظي الذهب 11 الذهب 11 الذهب 23 البرونز 23 البرونز 17 من الفضه يعني كويس 51 الله يبارك الشيعات يفازن احكوا عند كان يعني تفريضهم كان يعني ثلوا تم زوالو كان مسوالو ثلوا ثقيل غنات تم زوالو اللي ديجا الشامبيون دو موند زوج على فاش ديال روماني اسكو سكيدي لاسبان تفض امكان ويسين امكن دايما تروح الشيعه عند الذهب ثلوا اسكو سكي على حسب لا بريباراسيون يعني لا سميت 2016 la préparation commence mois d'octobre les regroupements suédois un peu partout les complexes la Sgosaki janvier commencé janvier ça كاين واحد طروانه 4 regroupements شو كان ماشي يسميس اين يعني كوتي بسيكولوجيك اون بلس ماشي يعني لا بريباراسيون ملي حنا عاشو مي لا غالب ساعه لا شونس Sgosaki يسميس ساعه لا شونس فايتينغ 3 فينال يخسر فايتينغ
3 فينال 3 كي دارجون الفايتين كوب مثلنا البرونز سيلف ديفونس فوالا سيدي يعني الاختصاصات الواد اللي كاين الكامبو ساعه عطاش لي زيبروفين ساعه يمكن لك مع 5 لي زيبروف يوث وكلاس راديوس 3 فايتينغ بعد لي ميداي دارجون هيك يوث البرونز اللي سيلف ديفونس سي ان ترافاي دو جروب وي يمكن يدم داك لو سي 1 في اس 1 نخسر كونتر لي اسبانيول سي نورمال ماشي كذا نيفو سير الشيء الويب ولا كاين مزوارو ديال المونديال كاين مزوارو بون تراديسيونيل دينا في سميس دي اسبانيول دي فايتينغ لا روماني ابري نغيقوا يسين لي اسبانيول نغيقوا ثلاثه نكون لي فايتينغ داكور يعني شحال سنه تمورا الجلس 13 33 تمورا الجلس انزر نيفو يقوى الكامبو كومام كان ويس ثلاثه المونديال تاع البحث غنوس نتمرتنا الحاجه العاليه كنعمل اسكي نعمل بغات نيسي نعمل نذير نعمل ولا كيدولين كي تلفزيون ناوي 7 بغا نيسي مشوارين يعني نبغي روك الشيعه تاعي شنو الشيعه فيها كانت بوز تقول لكين الكامبو من مثل بزيد يعني الكامبو ديال الكامبو ديال الكلوب يدورال كلوب دي زارماسيون يدور تيزيوزو البريزيدون يسلاني عبد القادر كاس نصاوب السلام سياكي اك لونترينور ربح محدود ادان زنتا لونترينور ليكيب ناسيونال يعاوننا مليح حسن نصاوب زوج حماين سين صحه رمضان نون دي سميس كاين خما واشو سميس دفانا شطح ديال الكامبو هكي خاطر الكامبو هكي ستا ميكس دي زارماسيون تسمى مازالوا سبعه في ديال واحد لا في ديال تعطي ان شاء الله تبع لي زارماسيون لي زارماسيون هكا 3 موا نعيشوا ان شاء الله سي اوكي مثني شويه جاني كاين فانا شطح الكامبو هكي شغل الكامبو كيستان ميكس دي زارماسيون اسكا فوس الدار القاعه وكسوان تطفى فهمت يمكن ديجا اقل خدمه لي ستيل دقس لي ستيل خدمه خما شطح كونغ فو خما فو فيتنام دايور يمكن يسيا انت شامبيون دارجيون فو فيتنام 2011 ابري حفصه دو سني هن سان شويه الناس اللي ترى فو فيتنام يغال دون فورس ترى دون فورس مي كاين داين انا عندي نظام ترى الكامبو معليش ولا الكامبو ايوا مثني نظام سني جان شغل مي خضروك شطح مي لي ستيني شو كان ميكش مع الكامبو فانا شطح خاطر في عمانيو تسمى ان بو بارتو با دوك شطح فدير لو كامبو هي بون كشما en 2006 كشما ça da championnat d'Algérie après avec le règlement qui met droit d'Algérie qui n'est خساره راكي en 2006 mais après ولا حبسه فدر ستينيان كونغ فو فيتنام ولا دا ولا تسميس الكامبو راكي يدور يسميس الكلوب يدور شويه ولا ما تقاك يدور نو خاطي تيجي كثير المعسكر كاين الكلوب وين كاين يدور عليه تيزوزو نوفيل بعد قد سونطرينير صافي نو سونطرينير قلنا سونطرينير تيزوزو نوفيل في داكور المعسكر لونترينور اش الساعه كل بار الكامبو ديال المعسكر ساعه الكامبو ساعه جيدو ساعه الكاراتيه ساعه لايك اسمس لايكيدو ساعه تيكواندو ساعه لي سبور كوليكتيف كي باسكيت فولي فوالا يعطيك الصحه كاين ولا مي قدر اسكي نفكيو كاين شطح كنبقى نفكي تزحزح كاين شطح كان المهم بالنسبه يعني يما داكي الله يبارك يتخدم ما كاين دوك سكوس كامل مشوار مول كنا ديك الشم ديال ديك الصنف النظام ديال الهوند بول تاخذوش مازال 3/4 نظام ديك الشم تاع قالوا زاهر لا غول كان يديك امشي ديروه كي وسكوسي ديال الدنيا تقبل مثل 4 مقران نورا ليست ديجا انا في دي ماتش اميكو يسن فاسيل خاطي انا نيفو كمان خاطي اسي الفي ان شاء الله ان شاء الله تقيم نورا شاكينا طابور ان شاء الله اون فا ريفاليزي نخدم كلشي اللي خديم كلشي غير اللي خديم ودي فوس المعاونه السلامه ان شاء الله فوس المعاونه تربح تلقيني يغرم فوس المعاونه السلطات تربح تلقيني يغرم مدي ساكن يعني شاك سكواس يعني تساوي نتائج ديال ونتسالى ايغما تكون سكواس عندنا دي تقبوشين الجزائر ديال صنف النظام ديال انت هكا سلامه سنفو دي كنزن شتيني هذه لا وهي اللي كيتراجون لي كومبيتيسيون كيتراجون سي مازال ديفانا يعني سي هكا كونتاكت انديفيدوال شو ماشي ليكيب ناسيونال خاطر ليكيب ناسيونال تروحوا شاك اني شحال سقيميت لي تربح تغنوت انا دير تربح ثانوت انكينيو انكينيو كشما 2015 2015 ولا ديما دي تربح ثانوت ديما تربح ثانوت داكوغ كاري هي نسلم كيف ودي كالزن ان شاء الله لانت شويه يعني نظن ديال تعويض سير الزف زرا واقيلا الى المونديال اللي كان راه تحضر شو تروح حضاره يا بروبليم واقيلا جو بونس الفيزا خاطئ ماشي لاني باسي لاني باسي سوا هذا الصح كلشي تحسق شي طاح كيما عليك لاني باسي اللي توجور ليكيب ناسيونال انا لا هولند لا هونغري ساعه شامبيون دي موند لا هونغري
vers la fin هكا 4 سي ليكيبني وسنت فينا الفيزا يون كاين ديون سكسن يعني زمرا ديني تصروح اسم نتا لغه الدوني تمي توالف ديال كانت تصور اسم نتا لغه الدوني خاص ماشي دا لغه في الشامبيون كيف مي ميم سي شغل لاني باسين كاين 2016 يسمني لغه الدوني صافي تسمى افيك لا بريباراسيون افيك الناس الكوتي بسيكولوجيك شغل اللي تهكيو زعما مدينا شويه جانب بغاراس كوساكي هاد السي دقني لاني باس هكا يعني معليش لا بريسيون ديال مي هكا اكتفاء اسكو ساكي لا بكتوصل 3 تاع نظام البرونزا كا قالوا زاهر ولا ما نولي كا شيعه تاكينات كيدير فرت كي قبل تصح ضغط الجاز يوث غوري فرص غوري كي شغل سكريتي داك في ملكه تاع سكواسي يعني الشيعه تاكي يفازن وسيله 10 الشيعه كشبحن دي شبحن استوديو السبعه ثام دي تاكي دي تلفزيون ونتزاير دوغلا قبل اكو تساوني بقى على خير قبل تروحن دياب كيف يعني تساويلات ولا شي تربح تنون كنتقال سورتو ولا دغا التدريب تيتراجع يكون مشوار ام قران سوسي ديت الدون ان شاء الله هاد قاعدنا اتيلي خير وسكواساكي ان شاء الله ان شاء الله يا ربي لي ستاج الاولى ديالنا دي ستاج يعني تبداو مزيان كتسكواساكي هاد بريباراسيون يا رمضان تحبس لنا تكمل خاطين تكمل مازال على لا كومبيتيسيون بتيت كاتيجوري مازال شامبيون ناسيونال تكمل ندير رمضان تكمل خاطي يعني مشى ديال ذوره بقى ندير رمضان العيون زعما ثلاثه انا ديالنا خاطي جينيرالمون دم دق بابري المغرب نتمليلي داكويت اوكي تيزيد نسيم خاصو لما قلا نساوي لا تربحت الاغرام ديما تشكنت فضي تربحت كاع الاغرام تقارب لا خاطي ليتيديون خاطي حتى جارتي حفصه شويه ستاج جي في دي ستاج ثلاثه وقت داكور كنا ساعات ما الى يقار ما الى سورتو داك اللي الجزائر هذا فرتي ربع نظام ساعه نساوي لا تربحت الجي اس بي لا قاعد ندير قول انا قاعد نضربي البروبليم تقول انا قاعد نتربي ابا تروح انا تربع مخرا نشتاقي السبا وانت تفهمتي لا قلنا تربع سي نورمال على الساعه لا كارير نعم والله ما كاينش الكامبو تخمض جامي تخمض لي زارماسيون جامي ملي كامبو كيمي سي كيسنا سي كيسنا الكامبو رابيد كان كيدير رابيد كان فهم ديال الكامبويا جيم يعني لبسان مشيت لبسان بون اسمي سي كامب هو لبسان شوطو كان هذا شنو نكون يكسون لا فيست نوار وكسر بلون لا جوست ان ميكس دي زامورسيون ساعه تراديسيونال ساعه كاطون سا سيف ديفونس ساعه اسميس كاتا افيك ارم ساعه الفايتينغ دارن اتصل شوال الفايتينغ ساعه سميسيون يعني نجيدو ساعه سومي كامبو يعني تمشي في شوطو كان ساعه الفول كامبو تمشي في شويه الكيك بوكسينغ نسايوك شويه سي بور سا شويه اون بليس لو كامبو باش كتظن كون كوا سي زيك تيكزيستي سي تكسن شوطوكان سي تكسن سي ان ستيل جابوني ديفلوبينت بون سي ان ستيل شينواز ديفلوبينت لي جابون اوكي تنمير في المنظمه قرات سنتين نمشي الكامبو ان شاء الله هذه صرا في طريقه ماشي بعد يخصب والله تاخذ مع لي رشاشه نسينا رشاشه تسينا سي جامي تخمم تربحت الكامبو وروانا خاطر سي جامي تربحت ملاني ديال تخمم الكامبو تربحت الوني غير ما درنا تربحت خيار الناس صور غوني سلام صحه رمضان وانا وني دينا سلمي في القران لا تربعني ظني ديبوني على السلام يستد الجيران وين كنسدو خصك باش نزير الهاندبول اقفو تيمزريت معروف سودان لا بوكس لا بوكس ديت مزاريت كان هي ونتعطي لها كان دغا ديني غاد سمشتي سير باغي تربح الاغرام تولد سوسل واحد شي فاز ليكسيلونس نعمل ندير ديني ايبود يعني اسم فيس شامبيون ديال المونديال دي اسبانيا 3 ديال الفطاط عاوده يوثني ظن ديال البرونز سيراميتي يدونا ما رحم ربي ونيني الصحه رمضان نوال الصحه العيد نونا لافونس والصحه الفالور نوال وكنا نسشم ندالن غدان الهاندبول قيمه كان هي يدير اتزرم باسكيت بول حنا شويه 8 تخبشت الجزائر غدان الباسكيت بول دابا تخشوات من بعد مثال لغه حبس ازال نسنف سينوا غورن الدور تاكيد لا تمليليت ياسين اغرفزن المزيان دار البيضاء اكستغلفنا في تربحت نسطا وليد ديال المزيان دار البيضاء عندنا واحد شويه 4 غنزار تفاصيل من داك رفيق تودفت ودو على غروي
سيجين إذ حفظتم زيزرت ذي قدافخ اتقشوال ثيمليليت بوحريش ويس 8 التقفوش ثن الجزائر كاري المزيان دار البيضاء وكتربع في نسطاولي التيني ديلان سلجهد ذو الحرس ذو فراس تكرتون تعدي غير حريش نربع التقرا يدي تصان ومنزو في الحساب بويسين السوغالي نار الوقت ذورار التمليليث 4 كرتونن اللان سل كمال الفايدة تربع دار البيضاء يقلان دي منزا روسكرين تقشوالين يمخالفن ويفوكو من زوس الفرق 6 اتنقضين إذا غادا الفرق الني فاين يسحب بران جو كرتون ويسين الراوس لغماي اي تقاسي غاسمة عرض تربع نسطاولي كدوغال واد سنقص الفرق أحريشة من زو يكفى سوق موضن 38 تنقضين 32 قحريش ويسين وغالن دي ميورارن نص طوالين سوذم النظام نسفقنن دلفغي مقرن وحلين وعدين إيمين إصدان طاس نص إيدي حلان تنقضين على بعدا كرتون ويس 3 إيمين ويفدرا يرسن وغيرس عذل ألا تقشوات 3 نقضين إيدي حلو ميورار بالهادين دال البيضاء الكرتون انقارون يلد كرتون القرار ذغن يلد سلحارسي مقرن يخدمني ميورارن نسطاولي يوثنا فربا حاذو سنقص نلفرق اتنقضين يبضون ريوث لا معنى الحذاقة وسلغ مي اي تقاسي تجاي ميورارن دار البيضاء اذ سحفيفرن افتزورا ذربحة ذو عدي اروح ريش نربع التقارا. نشكر المدرب على ثقة كبيرة اللي دارها فينا احنا لي جوار ونطلبوا ان شاء الله يزيد الاستمرار للفريق بليس اكثر واكثر وما عندنا ما نقولوا في هذا الفوز باسكو عندنا شامبيون عندها بزاف من اللي حابسه جاتنا صعوبه كبيره باش نكونتينيو لو ماتش هذا مي بون الحمد لله يا ربي وربي يوفقنا ان شاء الله. احنا بعد 3 شهور على بالنا باللي الريتم يكون كاع ما مستوى لكن عندنا فريق جديد هذا العام وين هذو 3 شهور هذو وين عاود حضرنا الفريق عاود مدينا له شويه الروح تاع كره السله الحمد لله. نقول لك حقنا الهدف ربحنا مع فريق سطاولي اللي فريق هذا العام عنده مستوى كبير ان شاء الله احنا نروحوا لابعد حد ان شاء الله نخلوا الهيبه تاع دار البيضاء في الكاس نخلوها ان شاء الله. ميرسي رفيق تودف تسربحت دال البيضاء وحريش ويس 4 تخموش تن الجزائر كاع بغا ندير في النظام الله يبارك سي ثما سي تربحت تيم زريت ديغ يكون تقبوش تسقوس تقبوش تن الجزائر صنف نسدو 18 اسكوسن استرح بغ السعاوي مخلوف نسال لونترينور نتربح تيم زريت عسلامه مرحبا الله يسلمك مرحبا يعطيكم الصحه على العرضه هي كلشي مبروك يبارك واش نود كن زيتين هنا نسيت ديالتك جوز اللي تربحت الصنف نسدو 18 مبروك تقبوش من الجزائر عسلامه ينام الله يسلمك تلاقي كان كل سيني يخدم الصوت هكا عسلامه ينام الله يسلمك صح رمضان الاول صحيت هكا هي يغلد محمد اشلي غريب محمد اشلي لونترينور تربحت كاين صدوق نعاوني كان داو تقبوش من الجزائر شفي راه متعدى حتى داد pour préciser vice-président chez l'entraîneur. vice-président سلوي يعني نايب سلوي تربحت انصدوق القدل ان الهاند بول سداو 17 سكواسن 16 سكواسن فوالا عسلامه مرحبا يسك azul في l'Amérique azul وديك هذا ميرسي بيان بور لانفيتاسيون يا ونا دوام تاخذوش ثني تربحت في لان نربح في اللعب الحمد لله كامل كل ويا مازال يعني تسلم ان شاء الله ربح ديما الزت الاسجين غامري امثوذي تربحت كاع نسدو قيت ملاعب عبد الكريم مثل كلمه زور ثورنا عسلامه مرحبا يسك الله يسلمك مدام يعطيكم الصحه دونك لينا عطيت الصحه بور التلفزيون الجزائريان غادي عرفتن دونك اون فا دير الصحه نطنا كي جزائريين قباليين ويعطيكم الصحه ان شاء الله صحه رمضان فرحه ما تبوس بوشي لقي تربحت نسدو قسمي دروح ملي كان لقي فلم بحالش وستماني واقيله ويتام دي فينال كارت دي فينال انا تربح ما تعدي ما ديمي فينال وانا داوم ثقفوش يعني يتداوم انا يفغوا ولا انا خاطر هكا غير نزوي تربحت كي تيم زريت لا بروميير فوا اللي تحوشت بودل فيش سي بريزيدون تربحت تيم زريت بودل الهوند بول عسمام حبيسك ترجض تقبوش تلقى تداوم مسكوسكي سي لا بروميير فوا داوم تقبوش صافي اي 18 الوتي ديال كان لينديا صافي وسندغار دايا كان يسد البريزيدون زوي ماسينيسا واحد تقشيش نطن سي لا دوزيام فوا لا كوبي لا دوزيام فوا en plus la deuxième année de création du club RCT la première année de la coupe l'Indien à ce que c'est on a la deuxième صافي يعني
عامين كان عامين لا اللي تربح تي مزرت قود الهاندبول عامين قميت لا كنت مزور كنت تقبوش اسكو سويسي مثلا 2019 على تقييم ورنا نغاردي التيتر يو 18 توجور سامي كاتيجوري نظام الصنف اللي يو 18 ايوا الكلوب نو يسعى ما كاديت نسعى لي كاديت لي مينيم او لي بنجامين لي زيكول تيمزيان يو 12 داكور الصنف نظام الا شرا ربح الا شرا تخبوش بيان سور اسكو سيا نسعى اميلين دي نسعى لي زيكول وين سكوب كوب دو ولايه نسعى اكيد هكا لي كاديت وين سكوب لالجيري نونجاجا اللي ندير نسعى لي بليشير واحد ليكيب لي كاديت نونجاجا كوب دو ولايه انا شالونج اسكو ساكي قلا نغاردي التي كان وسيله 10 حسن الورث تقبوش تلقى لنا ثمانين وثيفاوس على اليسار على اليمين كنقارن تقبوش تيم زريف كان الله يبارك تقبوش تيم زريف 2019 ديال الهاندبول 2018 اسكوسن فوالا يعطيكم الصحه وسيله كاميرا تسند المرسله على اليسار كنقام ثم تزلمت نتربح نسدوق تربحت نسدوق 16 اسكوسن كنت تقبوش نظن تقبوش الجزائر تقبوشين يشبحن اديني يعني اهث تيغي تيقبوشين من بعد تقبوش تم زوالو تتسميتها تقبوش تم زوالو تيروحنا الولايه الفقايس روح الوقفو الصنف اللي يو 17 دو خضار تربحت نسيافا تقبوش تم زوالو تيروحنا الولايه الفقايس كوساكيا تقبوش نسيافا اقبو دابا خضار سدول عنيا وسلوي دغان تربحت نسيافا مس عمر ميرادات نصور السلام دام قرانا كا غورس دوغنا تنهينان كنزي تنهينان عبد الغني كنزي شويه بوكس خالي صور السلام بس لغمي تربحت تغنوت غودال لا بوكس شغل ميد خالي غودال لا بوكس تخدم لا بوكس نخاطي كيمسك شمال على بوكس الهاندبول سقيميت بدات ديريكت دار الهاندبول الله يبارك الفدكش يعني الله يبارك كانت كنت دم كان مزوارو تقبوش يعني نسدو 18 اسبوع سن تاقرا وين ود دغلبت يعني تتربح تخصبت يتصوضم تتربح انت تاقرا ما تخبش الجزائر جي اس بي تربحت من جي اس بي شحال تربحن 28 24 28 24 ترجمت غموضه كي النتيجه ياكي تسلمت بلاد وانت تخبش سنه فيرتا يغلبكم رمضان يغلبكم رمضان فوالا هكا معليش ثانوا تغنيو في شامبيون ناسيونال سكوساكين دي سلام يعني لا ولايه توجور دي مزواره دي ميزه jusqu'à présent ça fait 2 ans que les cadettes nord c'est un aucune match ما شاء الله الله يبارك تقرر عندي تقرر السير ليسي تجي القرايه وتروح البلاطو الاستديو السبعه معليش كان كبيد ولين الشيوخ يعني من صودا سن غسلان من صحه رمضان سن مره الور مشيت قبلت يعني تربعت وفهمت مشيت عدمت صوتمت روحيش انت قالت تربع كنت ربحت ليا كان باسكو لي زيكيبا كنقبل نربحهن انت تربع صافي البعاقينيه مقواتنا خاطي جهدت كاستور قبل كاستور وهران اللي نديق لا فينال غلبيت لان كاسرو وهران تربحتك ساعه ليكسبيريونس الخبره دي بود الهاندبول انا عام انت ايضا الاربعه قبل الاربعه فيرات الاربعه بليده لاسيا سعيده تاع البحث مقرن ديال غودان الهاندبول حوا سعيده ساعه مزوري القيم غودان الهاندبول فيليستاسيون برافو صحيح لا تربحت النظام ديال 16 سكوسن الجيران نقول كان تربحت الله يبارك تربحت نسدوق خدو على الشيخ قريب واحد كلي شي فيس بريزيدون اللي تربحت كي من الصدوق يعني الكونفيونس دام قران 16 سكوسن مشيت تصوم يعني عندها وين تخبش تلقيك شبحان اسكوسن كي 16 دونك سنيدو سا لا ديرنيير فوا سيتي لي تور كارت فينال نروح عند نيمد اون كونفيونس كاع تقشيشين عندنا ولا كوب صح سيت نيمد نسا كونفيونس نفكام ميم رونديفو نيمد ان شاء الله هاني اليوم فينال وي با effectivement bon c'était un sacrifice de combien d'années c'était un sacrifice de combien d'années combien de générations اللي عندنا pour le club هيا يكون الكلوب نهضر قديم شويه c'était en 96 دي سواكريه c'était difficile le côté organisation c'est-à-dire qu'il se déplacer les matchs mais le côté technique alhamdoulilah
نسعى une supériorité في les équipes côté technique الحمد لله. En plus je profite de l'occasion de dire une chose, c'est que la preuve d'ailleurs on connaît de la coupe en U16 تيم زريت وين dans U18 اقبو وين dans U20 donc la dernière fois mes deux sœurs qui me sidina d'ailleurs dans quelques années ont dominé le handball féminin au niveau national et ça commence la petite catégorie d'Algérie. Donc mazal travail senior connaît par exemple là اقبو sur l'excellence classée 3e place. كوني une équipe junior قابل ان شاء الله نور l'accession, donc c'est bénéfique. تيم زريت دان ساعنا بروجي دونك كيم الدنيا نسعى بروجي ان دوميني الهاندبال اي اون بوري يتفاهم كان غير كاش طحي يدول اسجي اميره يماتو الامين العام تاع ربح كنس الدوق سداو 16 سبوسين تاع ربح كنس الدوق نظن اذا ربح 21 زاد تربح في الاربعه على رسيه اسفه ربحت الاربعه لا ارسيات لا اسفه يربح 36 دقيقه درنا نود مازال تربح نظن اقبو ديال انت ترجو كاطس اسكيني الله يبارك تشوف ما غادي السديو تيقبوشين الجزائر معليش تربحهم يعني 21 16 الله يبارك امشي يعني السلحه مشوار الونس كوساكيني في بازي ما تقبوش الجزائر bien sûr donc commencer déjà début de l'année à se poser avec donc l'objectif majeur c'était la Coupe d'Algérie. Là la Coupe d'Algérie en U16 donc il a objectif principal. En bas l'objectif c'est que nous engageons l'équipe senior dames et l'équipe senior garçons. Donc ce que c'est dans l'équipe senior garçons on engage nous c'est des objectifs que c'est pour garder l'équipe à nous former pour les U16 déjà مدنيس قبل دانيس U18 بعد U20 بعد دانيس senior الدفن l'équipe senior déjà là كان une équipe senior qui من ساكن سي donc c'est-à-dire que le projet sportif il démarre. On va avec le temps donc dans la Coupe d'Algérie donc on était obligé à focaliser sur la Coupe d'Algérie. Il faut que donc les championnats senior hommes senior dames on va focaliser sur la Coupe d'Algérie. On va dire bien sûr. Donc on va dire tout le monde est focalisé c'est d'or complet focalisé dans le الحمد لله لنا عباد عاوننا مي لكن نخص مليح لي مويان سوا كوتي فينانسيي سوا انفراستركتور يروح نشكي انت بخص هذاك ودي تساوي اكزاكت تساوي لا مدام باسكو يتعاون سي با ماشي كيف ايماجينو مثلا ساعات تساوي سوا كوتي فينانسيير كوتي انفراستركتور ونعتبرها سو بوان بوتيتر هذه لي اونكور بليس نفورمي دي اتليت دو بليس او ليو باغ اكزومبل 17 نساعد 17 اتليت يو 16 تساعد 35 سي سا كان مسليد ومتم متصدم تم معنا مازال كان الوقت نو كاع يج تربحت الوقبود غتشحف لنا حتى كان برا السام في 4 نظام يعني كل ودا غرفزه تربحت كنسدو بيان سور دونك لي كاتيجوري لي ليسونس دونك كوتي ادمينستراتيف نساع 123 ليسونس دو كوتي دونك كيما نروح ايكول نساع دو جروب نساع لو جروب ا لو جروب اي وبعدنا لي بنجامين مينيم les entraînements les entraînements donc c'est une on va dire c'est une organisation un programme d'entraînement نسعى par exemple les écoles traînent le week-end avec le mardi نسعى aussi les بعد نخدم l'organisation avec toutes les catégories باش نخدم puisque نسعى le manque d'infrastructure يفلقى vraiment on la région ما كمزيت ما كشدوق donc نخدم كان à la mesure du possible نخدم à la mesure du possible le jour par exemple ديت الهواء etc on traînait donc on était obligé بريزيدون فيس بريزيدون تاع الحكايه الدوق ريب محمد كلي كوميا كان تقبوش لي سونطا قال لي يوسس اسكو بغير تاقي تربح تاقي لي يوسس ساعه تقبوش النظام اللي تربح تاقي الدوق كوني دونك لا بريمير كومبيتيشن كوب دالجيريا Elindia 15 avec la même catégorie U16. La Coupe d'Algérie, on l'a raté plusieurs fois. Faute d'expérience et de moyens. Ces derniers temps, on nous fait de l'ingrédient exactement pour avoir la coupe. Nous ici, Inch'Allah, c'est une série de ديما تدخل سي سون كولتور ان شاء الله بالعاده هكا الشيخ هذا اللغه لا مخلوف تسعه لي كاتيجوري نظام بغير لي 18 اكني مدينا بيان سور نسعى لي كاتيجوري نطن كوماسيد كان غريزيكول نسعى لي بنجامين نسعى لي مينيم اما لي كاديت كنا الدنيا نسعى بروجي بيسك الكلوب غرس عامين كان كنا
بيان سور شاك اني سون ان اوبجيكتيف وسكواس مي نكون البروجي نو بروجي كان ولا ساعه حتى حدايا كان نكون ويدي انتي حدايا كان ساعه حدايا ساعه سونيور كارسون سي ان بروجي باش كنا نكريا كاتيجوري مي مازال ان شاء الله نعم لو راكني بدينا البروجي نكون باش نساو ان ايكيب سينيور دونك ساعه تقشي هنايا قفزت ديجا لي كاديتين ساعه 4 سيليكسيوني على ليكيب ناسيونال نبغى نساو ان ايكيب سينيور باش نساو ليكيب سينيور دان الا قا لي موين كني دينا وندوكليو تربع كويس خمس لي موين اكزاكتومون لا سورتو الكايس ايوا ماشي حاجه بكايات تحضر في زيب زور تلمسانه الشلف وهران عندنا تفضك تربع يعني خصها تدي تسويلات تاع ان شاء الله هذه اللي نسويلات مقرنا يعاوننا كويس تربع كيميا بكيد الجيل كنخلو بكيد المستقبل وزكا يشرف انت مورتنا ماشي كذا قيت مورتنا ايمي خاطر ما الوالي تربع قد تسووني مكوني مزواره الساعات اللي قلتينا دابا انت تمورا يعني تلوغ التفريق ديال تربع يفزن تلوغ تعرف هكا الشيخ الاسجي ان شاء الله نكون نسالم نوت سو بوين دونك نوت اون فا كلاسي ليكسيلونس نروح ان شاء الله بوركو با لا ليغ دي شامبيون بوركو با لا كوب دارا بوركو با ان شاء الله ان شاء الله كنزي تنسوسم كتوهم كان وزاره شو تيسوهم وزاره ما رمضان كمي غلبان يعني ساكنه مزوون لا خط غلبت كميني ها يسهل رمضان خطا يسهل مليح كان خطا ها الوغ كميني تدريباتي لميا القرايه كمي تعاون كمي يعني كرينا نكون تمشي يعني تدرب يا القرايه بيان الشغل سبحان الله لا عشان تونترينيا صراحه بيان سوبر ماما اللي تعاون السبور هكا بيان سلام غامض هذا الباك ان شاء الله ان شاء الله حرجت الحريش برافو تسولي الهاندبول تاع رمضان صغار تربع مقرن ليكسيلونس تربع مقرن تربح في الجي اس بي تربح في الليبيا تصوري طونتي تيليفزيون انا تورارد اما لا سميتي غنزر كتصور حسن الويب ديال ثقالا غندور ثقيد لد مليين انت قالت تبوش الجزائر اما غارت المزيين اما اغاري المزيان نسرج تصور احسن ولا كاتزقا لا كوبال نولي سلف تربح ثقي تربح الجي اس بي مير تربح الليبيا سلف تربح قيت سمحي زوار ديما ما في اسم تلوى ما في اسم تخبش الجزائر ذا شو تربح الجي اس بي كصوضنا استغلفت المزيان الليبيا صومت 27 24 كذا تقبوش نيضنا غاري المزيان رفدت انا دالن غيميرن كان تقي تقبوش انت المزيان تقبوش تسنف ديال المزيان تربح بترول الجي اس بي كصوضنا استغلف في تربحتي نبكيتي المزيان الناس كي دا غادي نعطي من اللي تقوى ديال الصلاح سلام قران ياسنات نتربع كي سمحي زوار نسيبدو الا ما تقرا الضغا نزار من اللي تكفى الفرق كي ونقص ويكند 23 22 جي اس بي يكبو تقبوش الجزائر وسكوسكي على المزيان جي اس بي يكبو تقبوش الجزائر دوبلي سكوسكي ارسل المزيان تلوان الدوبلي كان ذا قرا ندور تقي السفاقي عدان ايمي تقبوشين يعني تقرا وسكوس تقول الموسم ودال نغرمول داكي ديال الجزائر ثمانه ثنغلف المزيان ذوادال مس برناوي سليم مع عبد الرؤوف يرى تجميل مقرن نزار تصور نظام ديال حفصه تجميل مقرن قال وسلامي نغلف الوزير مس سليم عبد الرؤوف نغلف المزيان ذوادال كنت سوالي تصوري على تجميل مقرن استربع لي دي 7 دابا ودار مال المزيان مثل المزيان تربح الورقله وفق ورقله هكا ما لا في المزيان كنت ولا مس عمر ميرا بتسلوين تربح نسيف نقفو يدي بون تقفوش تنال الجزائر الصرف لي دي 7 اسكوساكيني من بعد تلفن تقومشين كان ساعه 10 وسمونك ساعه دي تخزنت يعني نسي فا كان عمر ميرا بت تكوين فورماسيون اتيجاني وكن نغلا في المزيان ودال ديال تجميل مقرن اما تربح تاكي الورقله المزيان يدي بون تقوش تأنان الجزائر أتسمشي غدغا ثم غرايقي حضرت سن إن غلفن نتمور سنا غرنو غار ثمين سن بريزيدون الكوميتي أولمبيك سلوى الكوميتي أولمبيك نسخمو في الأولمبيك الموديل الجزائري مس مصطفى بيرا فكان سوالي مس عمر ميرابط مورا تجميل ثم قران تنسيديو فرارين نسمشي ذوك قبوس تقوش تنتقى إيديسات رثل مزيين من بعد يعني ثلاثة تقوش نظام يسعني هي كان يصفي ديال إيديسات تقوش نظام لي يفا كا 10 تيكلت الوسماون هاد نوغال ثورا نسولي تربح النظام تربح نوقفو ديال دافخ ونتوفوس سدونا شين إيس غواسن كاري هي غاد نصاوض نسراجو ولكن هاد عدي تربح نوقفو ديال انتيش
قبل خص تجمع ونني غسل المرثم قران حتى المرثم قران يكون ويا كان هي سلامه ون افودي جازن ان شاء الله ادو غالم سيكلت النظام مي رمضان تحاوش نودل وليش ذي رمضان يعني كان ذي لواهي البروغرام سبيسيال ذي رمضان اكا قد النظام الكاراتي دو ديال اللغات تاعنا وتدني غنيغن 550 نادالين كحضرن دي ساعه انت اللغات تاعنا تقول الكاراتي دو الصنف في الكاتال كوميتي المزين تربح تا بيترولي تجي اسبيكسور نداويه يمكن من الزوال 17 نشاعه ديال 6 7 ذي ذهب نزل تفاصيل دوم داكلنا رفيق تودفت ودغلا غروان ودغلارات الغوغان تاغناوثي ودان الكاراتي صنف الكوميتي سواطاس اومينوث اسكوساكيا ايميدي ماضي ندالان التمغون تتمنى قيديو فرارن ذي منزا. الحمد لله اليوم احنا كاتحاد وفرنا كل الامور التقنيه واللوجستيكيه من اجل خدمه الرياضيين وتحضير الرياضيين في احسن المستوى. ثلغوغا اوسغاسا ثلاد سوارز امن زون ايرغازن الفيدان مدوكال حسين دايخين تربع تا بتروليث اني نادالن يدي مغيرن اطاس الشيعات الا بعدا على حساب تربويا. الحمد لله بعد بطولات المغرب يعني تعثر ويمكن تعلمنا من الاخطاء تاعنا. الحمد لله قدرت نحافظ على اللقب تاعي تاع بطل الجزائر يعني الحمد لله. دي الميزان داو 75 كيلوغرام يانيس لارجان صح سيد الشيعة بوراغ قيوث التمليليت يقواني جهدا اكن داغان يدلا تمليليت هم داكليس سامي براهيمي. Donc c'était très serré. Et le combat, ça s'est joué jusqu'à la dernière seconde, vraiment. Il ne fallait rien lâcher. Et alhamdoulilah ya Rabbi, ça s'est très bien passé. On a bien travaillé toute la saison avec mes coachs Idiri Zaidi, ردوان إديري تانيت. الحمد لله تعبنا وربي شاف التعب ديالنا والحمد لله كما يقولوا واحد دار اللي عليه وتعب ربي يعطيه لك. دي تمليليت الميزان داو 67 كيلوغرام داغان الذي تربع تا بتروليت ستوفرارين ونادال فيصل بقال. ميلا ذي الميزان 60 كيلوغرام امكن من زوي حلاثي دهاني محمد التربع في الحضره. 9 من 16 والإناث بعد 10 سنوات حزب الفرق رحنا ريزولتا تاع سينيور كوميتي بعد 10 سنوات وفي بعض الأحيان ماهل الانهزام باش نعاودوا إن شاء الله نجدوا الفريق باش نزيدوا 10 سنين واحد أخرين نسيطروا إن شاء الله. تيم زيزالت ذو محزي زوارار تلاوين تسربع تنبيرتوتا يديو فرارن يمين يتحوص الشيعات ذوارزان أفل حساب التربع تا بيتروليت. طبعا بعد المجهودات اللي تعملنا عليها اللاعبين ولي زونترينور كان عندها نتيجه ان شاء الله ومازال نزيدوا نتقدموا ان شاء الله. الحمد لله يعني الرياضيين قاموا بالواجب تاعهم كنا في الطوب وتحققنا النتائج كنا شغل اوبجيكتيف تاعنا كل عام رحنا لو تيت هذا العام الحمد لله جبنا لو تيت بفضل المدربين والجمعيه والوان بي ويعطيهم الصحه وبارك الله فيكم. لم يعمع طوب ذاغان تلا يسيد الشيعة بوراغ ديني ذاغان رتيجان أتسوج ذاكني لق الحالي تساعدات إيدي تدون. Donc pour le moment, j'ai déjà 2 compétitions avant les championnats d'Afrique, donc qui sont la Première Ligue à Shanghai et la Serie A à Montréal. Donc ça va me permettre de bien me préparer et de gagner des points surtout pour les Jeux Olympiques, parce que on sait très bien que l'objectif, vraiment le grand objectif, c'est de rentrer aux Jeux Olympiques. إسواياجي يتدست فرز ثلغوغا ثغنوثن الكاراتيه يسوغاساجي إلى عضيلة ديلين التساعدات إيدي تدون. ميرسي يا رفيق سعادتي ديتون ان شاء الله هكا غير هي غنفضل ندير الكون تربح السن وقبول الله يبارك 26 سكوسين ولا نمشي دي بوين تقبوش الجزائر وسكواساكيني غنكان ويس 3 ذي ثلغات غنوص الصنف ام قراح انا كان هي غنسترحب ثمينو استاذ المت خربوش رضوان مرحبا بك الشيخ كوتش تربح تاكينا نوقفوا بريزيدون تربح تاكينا نوقفوا فوالا. يعطيكم الصحة في الأعراض الأمريكا قندينا صحة رمضان ونوكيف صحة رمضان ونعطيك الصحة مرحبا كمي أبركان صبرينا تنقل كلام زوالو تاع السلامة ما السلامة ميرسي يا زلفلة ونوكيف يعطيكم الصحة بور سيت انفيتاسيون مبروك تقبوش نلوان نشتي لك الله يبارك بعدا تفصيل سيلا 10 مقرات كان سينيور الصنف مقران كان ويس 3 يعني تخمم ريزولتا توب واي سيت اني اكزاكتومون 3 بلاصه
داكوغ قدر التنس كان حفصه ميلا يوجد ثلاث غوسيه تاع نوث قدر التنس في الطبله 16 انترباع يحضرن ثلاث تاع نوث 8 غاري المزيان 8 نظام غير المزيان ذي المزيان ذي المزيان هو الكلاس وذم اونصيف يعني عندنا كان واحد شام زوارو ميلا غير المزيان ري المزيان تربحت 5 مليون قايدي كنكزنا واحد شام زوارو ثي المزيان تربحت انوركلا توصل كميه حضركم ضيق هذه براقيت وغادا تتصورك التتويج كان مجهودة تاع سنوات. الفريق هذا ما راهوش جديد في براقي، راهو من التسعينات، هو يكافح هو يناضل، عنده بليزيور تيتر، ماشي هذا هو التيتر الاولاني. ونا يو دوبلي في 2015 لعبنا شامبيون دافريك كلاسنا لو تروازيام، مي واحد مزمع بينا مالوريزمون. مي هذا المجهود ماهوش مجهود تاع واحد، هذا مجهود تاع فريق هكذا، تاع الناس راهي تسهر ليل ونهار باش تلحق لهذا المستوى ان شاء الله. ماذا بينا الناس اللي معنيه بالرياضه تخزر فينا بعين الاعتبار، خاصه في بلده براقي وما غير ذلك، وتكون لا كونتينيتي. حنا نهتموا بحاجه اننا ماذا بينا تكون عندنا ان ايكول تاع التنس دي ستور، ماشي حاجه زعما تاع مواسم ولا جبنا شامبيون وخلاص نولوا للور. شغلنا نعملوا ماذا بينا البلديه تاعنا توقف معنا باش نديروا ايكول صال سبيسيفيك تنس دو طابل تكون فيها مدرسه لتنس طاوله في براقي. سلفرح مقرن الصواب ثرفات نتدكلان باراقي تيلين تلغوث اسكوسا يتلغوث غنوث يار ثربويا يمين الصواب ضد ميار 27 نتنقضين وذفيرس دنف ثرفات الاخرب امكان وسلثه يغل ثرفات اللي ارسان الاربعه المزين انترفات الوداد الخميس الصوض ندالين ثمغونت ثم زواروث وثمليث ثم فصلت اديلين غير ثرفات الياسم الحجوط وكترفات سي اس ان العطاف. حصلنا على الصعود هذا الموسم بفضل مجهودات المبذوله من طرف اللاعبين، ونشكر كل الذين ساهمونا من بعد ومن قريب على هذا الصعود، ونهدي هذا الفوز الى بلديه 5 مليون. ما إلا أرثول السرفات ناروان الجزائر 8 يتلغوث أسقساقي 28 نتنقضين أمكان وسين يغال ثرفات تولاس الأربعة أمكان وسلة يغال ثرفات بودواو ترفات النيارسي الورقلانك صوضنا دالين ثمغونت ثم زوروث تلغوغا وثمليث ثم فصلت أديلين غير ثرفات تولاس زيرالدا وكترفات تولاس ندويرا. Très contente pour mon club. On a donné ce qu'on pouvait donner. ونقول الحمد لله لربي كما قالت ما خيبناش ظننا باسكو خدمنا وتعبنا على هذا الشامبيون والحمد لله. قوية وكانوا بنات ورقلة بجدارة وحقوا صعود تاريخي للقسم الوطني الأول. نتمنى لهم إن شاء الله مواصلة بنجاحات. لاحظنا خلال اليومي الأول والثاني كان مستوى لا بأس به، وكانت منافسة شديدة بين الفرق في القسم الأول وفي القسم الثاني، وبهذه المناسبة نهني كل الفرق المتواجدة وإن شاء الله مستقبل تاعهم يكون ظاهر. سوجدينش الى توطافي نورمال يمكن نولف نسوجاد نشكر اصحاب براقي غادي يفتحنا غادي في كلا صالاكي خاطر بور كندنا فين الصاله ندن زمان نسرس 14 طوافل طوار ماشي طاس لي صاليك ساعه 14 طوافل الور سي بور لا بروميير فوا سي دي توراكي اندا نخيسم لا البروميير ديفيزيون كدوزيام ديفيزيون. ميرسي توصل لك يعطيك الصحة. كنهضروا على البلاطو تيمزريت الوقفو مقرب مع رضوان مزيان بيان سير الله يبارك. الله يسلمك. ثقيا ثقبوش تربحت نون تربحت نسدون 20 سواسن تربحت تزقان الحمامات واخيلا ديال تمليليت نلعب كونتر تربحت الحمامات كونتر الحمامات تربحم 22 و 22 يعني سوين كانت ثقيا ثقبوش ثقيا تسقل وسيله 10 ثقبوش 26 سواسن تربحت ثقيا الوقفو كبوني كان امكان ويس ثلاثه هذه ثلاثه سواسن الصنف مقراحا ثقبوش تسنتها ثرى يروحنا نوقفهم بعد تقبوش عمر ميرابة الدابا خضار انت مزيان نسدو 17 سكوسن تقبوش تسنت الهاند بول اروقبو يعني الشيخ تقبوش سكوسي عدان شحال تقبوش يعني الصنفاكين 20 سكوسن يتربح الويك شي بريزيدون تربح انوقبو الهاند بول مش يعني السعدم مشوار نون اسكوسكي مشوار ناس كوسكي ولا اون لا تراسي كوم اوبجيكتيف ديال ديبي سيزون تقبوش تاكينا ندورنا 20 سكوسن
الحمد لله نروح تور بار تور ميدنا في منا لا فينال نفدي منا لا فينال كونتر اون ايكيب سي لا تونونت دو تيتر انت تيكوين لا كوبا كيلين دي تربعت الحمامات سنرى تجميل خدم العالي الور نلعب لا فينال نخمم حسابنا ستاف تكنيك ساتات مسيو عقون مولود الى بيان كي نقارن الماتش خمس الحساب العالي الحمد لله لا فاتق شيشينا كي نقارن ريبوندي تسيل التيران لعبتي بفار ثفات لعبتي بفار ثفات كنيك لا نختم لا سيزون صافي كين كوب دالجيري ايفان الصنف مقرحان خاصو لما هاث سربعت الصنف مقرحان الصوضاره السينيور تاع قال نخرج من الجزائر معنا الصنف ممكن يلهى ممكن ويس ثلاثه Exactement, c'est comme c'est notre deuxième année la division d'excellence. Il est la première année classée 5e, la deuxième année comme objectif nous aller sur le podium pour que nous نلعب une compétition internationale la saison 10 inchallah. D'ailleurs نصور كنا l'objectif نتاعنا لنا classé 3e grâce à كيف l'entraîneur داغنا عقون مولود تقشيشين. Je félicite le staff médical et le staff administratif. الله يبارك تربح فيك المفروض ديما بيان فيليسيتاسيون كل ديسيبلين تساوم يعني والله تربح تدي تساوين يعني البوبليك نوندي غير جهدا تربح دي تساوين ماضي لها صبرنا ابركان هادو غلا من نعمه من الخير هكا تصلصت ولا تندك قلتي نما تصلصت هذا نصلصت يعني هيا يساعد رمضان غلبيت رمضان هكا سداو 18 20 سنه كنت ثقبوش تاكين الله يبارك حدو في لاكوت عندنا الحمامات ايتيبون سكوساكينيا سكوساكين حمامات avec le travail qu'on a fait avec tous les efforts qu'on a fait voilà il faut la faire grâce à l'entraîneur d'Aaron, faut dire ce qui en est. On a bien préparé cette Coupe d'Algérie. Agoun Mouloud. Oui. On a bien préparé. C'était dur physiquement, c'est vrai, pour gérer les matchs seniors et les matchs juniors. C'est la d'accord. Junior, ça va senior. Oui. D'accord, Allah يبارك. Mais voilà, on avait comme objectif, on a dit cette année, la Coupe d'Algérie, non. On avait deux objectifs cette année, c'était pour se classer 3e en senior et la Coupe d'Algérie. Voilà, donc on est vraiment très contents. Félicitations. Merci. Bravo. فرحة ما تسوي ما كي تاخذوا شي راسك. فيليسيتي على انت تربعت مزريت هذيك دوك انا نصدق لا كوبا يعني دوك المدك. اونوري في جايت الهاندبول الحمد لله. صافي توجور يتسافى لا فا. 3-4 تقبوش نرثولا يروح لنا الولايات ثلاثه ديال الهاندبول ان شاء الله نرجع سنبي لا كاتريم كوب ان شاء الله يا ربي امين ان شاء الله يا ربي هكا هي غنمشي تهقمتي وسبوا سيدي في الدون يعني اقرا كنت كانوا ثلاثه لي سينيور يكفيهم يعني على كل حال كيف التدريبات ديالهم والونترينور ديالهم لا كانوا مزوالوا الشيخ وديتونا كانوا مزوالوا يعني الشغل جي اس بي جروب بترول البترول تبع البيرس تبع كي يسمح يزورن الو ساعه ما هاث وسبوا سيدي في الدون هذا تسولا مثل لغه تعرف ديال في رباعي فازلنا عندنا صح جوست كان بيسك كني كلاسي 3 بور موا عندنا صح نكوني كوين تيتر ايوا شو خاطر سيرفعتنا كي كروفو تي جوارين سينيور داموكيت سي دي جواز الكلوبنا كني تي ديفورمي كونترارمون سي لا سول ايكيب كيلانغ ليكسيلونس اكسانت تي جوارين داغلاسوكين تي داربان alors كني درنا قابل ان شاء الله نبارتيسيبي ان كومبيتيسيون انترناسيونال ان شاء الله نسياد سلا فولونتي كاين ساعات ان شاء الله ميم او نيفو انترناسيونال ان شاء الله نشرف عقبه نشرف الجزائر ان شاء الله داكشي شي خدمنا شي خدمنا بون نخربوش نيت بس داكشي رايبه كاين هزار يعطيك الصحه قبل هذا اللي بتكون كاين ثلاثه صوالح Inch'Allah, pourquoi pas. Avec le travail, tout est possible. تقبوش الجزائر الصنف الاخرى ان شاء الله. ان شاء الله. كان فرحه الصوت الشعالي تكون ديك تلقي حتى الغوا تاع لا كوب كيف لا كوب سي لا ميداي. لا ميداي سداو 20 سنه كان هي في السول لا ميداي تاع النوثيه كان خاطر ليكيب ناسيونال. Roha déjà l'équipe nationale, j'ai participé aux Jeux méditerranéens en 2017. D'accord. Oui. Ok.
ايش ميني كنزي تينا هنا سولنا مدى ليكيب ناسيونال خاطر جامي مازال ان شاء الله متسول عسكوسه كيلا خا متسول تفضل على كوبلاي ساعات يمدوك لي صراحه ليكيب ناسيونال وي ساعه يعني تمزرت ساعه دي ساعه ميس لا كنزي سيلينا ساعه ناسي سيليا بني ديري تيزيري خم واحد صبرين قلت لي ولي عبد الغني خالص دي لا بوكس راهي كنصور السلام دينا فامي سبورتيف وي كا عبد الغني صور السلام ذا مقرانا وني نختن مرت مقران تزرع الوقت دي قيمه ثقيله ساكين ساعه ثلاثه يعني البلاطو يدبون 100 تدوت يعني تحاوشت الموديل ودسمشيا بلو تسيلاله وقورا كنا رمضان قورنا رمضان تحاوشت اتغاب في الاول ثاني مرت مقران حتى مس مخلوف يعطيك الصحه برافو لك ان شاء الله فودي جالزين يعني سكوسن اديت دون شمي ديرتين هنا نسلم غما فودي جالزين ما تقول لما دير قرايين هكا رضوان خربوش يعطيك الصحه ثاني مرت مقران صحه رمضانيه كفودي جالزين صحة الفضورينيش أبل كان صبرنا ذي القراية ذي غنتيك إن شاء الله سلامة غم أفوذي جالزين ذي القراية ذي قدال ولين يعطي المثل مقرانت برافو في اللون ثغي مثل يدونا مرحبا ربي كان صوت في قالت تدوير او ننا صحه الفضل نون صحه رمضان نون كل ويا خام نون وذا كان دفع لنا وانا جزلنا الساعات تكنيد النغ الغفا يدون درس من رمضان تحوشت الموديل تسيدالا يدونا كاري هوني دينا ثلميث مقرنتي غادي تفرن نزل ساعات صحه الفضل نون صحه رمضان نون ثنمرت الصغار كل المخرجات تمس فقط مسا وسيله 10 قدنيا ازل اسقس حفصه نوال فريد بوسحيا قد ادي لنا في المندن تدويت الجامعه رفيقته دفت ما طوس الكمية كسودي ويسبعة كل يوم سمي سوندي نقل مثل مقرحان تجاون لهنا الخير إض أمجاز والصحة صيام منكم صحة رمضان قال خير.